اهلا ومرحبا بكم في هذا الفيديو فين كنتعلموا لانفورماتيك بور لي ديبيتون لي ديبيتون لي فغي ديبيتون اللي ما كيعرفوش لانفورماتيك. دونك في الفيديو الاول تعلمنا كيفاش نكريو دي نومبر ولا دي سونتيي ونديرو عليهم دي زوبيراسيون بازيك. في الفيديو الثاني تعلمنا كيفاش نشوفوا شنو هما لي شين دو كاركتير وكيفاش اوسي نكونكاتينيوهم وكيفاش افيشيوهم في الكونسول. دونك الكونسول هي هذه. دونك في هذا الفيديو غادي نتعلموا شنو هو ان طابلو ونشوفوا بعدا شنو هو علاش بغينا شي حاجه سميتها ان طابلو. دونك نبدا. دونك باش نكريو اون فاريابل مثلا اكس غنعطيوها لا فالور 1. دونك اكس سي اون فاريابل كتاخد اون فالور 1 ولكن سي جوست اون سول فالور. ايماجينون بغينا نكريو ان طابلو، بغينا اون فاريابل اللي فيها بليزيور فالور. دونك ماشي غير واحد، مثلا واحد ربعة خمسة وعشرين في بلاصة وحدة نحطوهم في بلاصة وحدة. كيفاش غادي نديرو لهادشي؟ داكشي علاش عندنا لي طابلو. دونك مثلا نكري واحد الفاريابل إيكغيك نعطيوها طابلو بحال هكا. وسط هاد الطابلو يمكن نديرو اللي بغينا، يعني مثلا نحطو مثلا واحد ثلاثة ربعة جوج واحد. دونك في هاد ليكزومبل هذا إيكغيك سي اون كونستانت بيان سور، يعني انه ما عمرو ما يتبدل. وفيه هاد لي فالور، فيه شحال من فالور؟ واحد جوج ثلاثة ربعة خمسة، خمسات لي فالور. دونك بيان سور ان طابلو يقدر يكون فيه اكثر من خمسة لي فالور، يقدر يكون فيه قل، يعني يقدروا مثلا نزيدو هنايا نديرو جوج هنا خمسة فوالا. وباش افيشي ان طابلو كنديرو بحال هكا كونسول لوغ دو ايكغيك. دونك ها هو افيشي لينا، قال لنا شحال فيه، ها هو افيشي لنا الطابلو وافيشي لينا شحال فيه من اليمون. باش نافيشيو شحال من اليمون كنديرو ها هي كونسول لوغ ايكغيك، هو الطابلو ديالنا هو هذا بوان لانت. بوان لانت هي لا لونغور نتاع الطابلو ايكغيك. بوان فيرغول بيان سور كنسى مع مرات بوان فيرغول هنايا. دونك هي 7 هانت. ونزيدو ان شين دو كاركتير باش نكسبليكيو. لا longueur. لا بقيت عاقل كيفاش تكتب بالفرونسي. لا longueur du tableau y est. بيان تسمحوا لي هنا فيرغول. لا longueur du tableau y est. انا ما كنكتبش، سمحوا لي لا كنت كندير اغلاط بالفرونسي ولكن كنكتبها بالانجلي بيان. du tableau y est y point length هي 7. دونك ايماجينو مثلا بدلنا هنايا نقصنا هاد لي زيليمون، نقصنا مثلا خلينا فيه غير هادشي جوج تاع لي زيليمون. دونك غادي كونسول لوغ دو ايكغيك يكونوا غير هما جوج تاع لي زيليمون، ولا لونغور دو ايكغيك اي هي جوج اوتوماتيكمون. شتو لازمنا مثلا ان اوتر اليمون اوتوماتيكمون هادشي كيتميط اجور. دونك هذا هو لافونتاج، مثلا لافونتاج دو ايكغيك الا ما كان فيه حتى شي اليمون، يعني خاوي الطابلو فوالا يكون هو ان طابلو فيد و لي زيليمون اللي فيه هو زيرو اليمون. دونك نرجعو نديرو كالكو زيليمون ثلاثة جوج. دونك اول حاجه خصك تعرفوا في ان طابلو هو ان فيه دي زيليمون هما شناهم، ولكن راه شاك اليمون عنده ان اندكس، يعني البلاصه ديالو فين محطوط. مثلا كنبداو من الاول، هذا محطوط في البلاصه زيرو، هذا في البلاصه واحد، هذا في البلاصه جوج، هذا في البلاصه ثلاثة. حنا نورمالمون تقول هذا هو الاول، هذا هو الثاني، هذا هو الثالث، هذا هو الرابع. ولكن في الانفورماتيك كنبداو من الزيرو، يعني هذا في الزيرو، هذا في الان، هذا في الدو، هذا في الثلاثة. يعني الا كنتي كتهضر مع عادي مع الناس بنادم كتقول هذا الاول واحد، هذا جوج، هذا ثلاثة، هذا ربعة. ولكن في الانفورماتيك ما كيفهمش هكا. الانفورماتيك كنبداو من الزيرو دائما في لي طابلو، كنقولوا هذا في الزيرو،
هذا في الان، هذا في الدو، هذا في الطروا. ها انتم نشرح لكم، ها انتم غادي تفهموا دابا. يعني مثلا بغينا افيشيو ليليمون في البلاصه الاولى، يعني هي ايكغيك، غادي نديرو معقوفتين هكا، وغادي نقولوا اين بلاصه بغينا نافيشيو. مثلا بغينا نافيشيو الاول هي في الزيرو، غادي ايكغيك دو زيرو غيجبد لينا ان. شتي لا بغينا هذا في اين جا؟ زيرو ان دو، جا هذا في البلاصه جوج، غادي يجبد لينا دو. هذا شنو فيه؟ هذا جا في ثلاثة، إيكغيك دو تخوا، ها هو هذا إيكغيك دو تخوا، يعني كيبدا من الزيرو، زيرو لأن دو تروا هو الآن. إلا جبنا مثلا دو كاتخ، واش كاتخ هذا كاينة؟ ما كاينش، هذا زيرو ان دو تخوا كاتخ ما كاينش، دونك خصو يقول لنا انديفايند، يعني سي با ديفيني. هاي undefined هي انه il n'est pas défini, ça n'existe pas، يعني ما كاينش هاد ليليمون. لا درنا مثلا دو 5 ولا 6 سي لا ميم شوز، ça n'existe pas. ما يمكنش بيان سور نديرو موان 1 حيت ça n'existe pas اوسي. كنبداو دائما من الزيرو حنا غاديين. فوالا لافونتاج نتاع لي طابلو هو اللي غادي نتعلموها من بعد، ملي غادي نتعلمو لي لوب. ها انتم غادي نوريكم اكزومبل تاع لي لوب، هي الفور لوب، هي فور يعني كتمشي اليمون باغ اليمون. غندير لكم دابا، ولكن ما تخلعوش واخا تشوفوا هذا الشيء، راه غادي ان شاء الله نعلمكم في فيديو اخر شنو هما لي لوب، فيديو بوحدو. مثلا غادي نديرو اوف، غادي نقولوا شاك اليمون دو دو طابلو يكغيك، ونديرو له كونسول لوك دو فوالا. دونك شاك اليمون، شاك درنا واحد اللوب، يعني واحد بحال هكا نمشيو اليمون باغ اليمون، هي فور على الطابلو ايكغيك، وخدينا اليمون باغ اليمون، اليمون باغ اليمون سميناه دونك افيشينا كونسول لوك هي باش تافيشي شاك اليمون دو طابلو. بدينا من الاول طان طان طان، فوالا هما افيشيهم. غنزيدو اون فراس باش تفهمو. La valeur de l'élément est la valeur de l'élément est la valeur de l'élément هي و A. دونك نبدا من الاول، واحد ثلاثة جوج هاي لا، واحد ثلاثة جوج دونك حنا في لافونتاج نتاعنا هو ان الطابلو حنا ما عارفين شنو وسطو، يقدر يكون فيه 4 لي زيليمون بحال هكا، يقدر يكون فيه مليون تاع اليمون. هانت دونك اش غادي يدير هو؟ غادي يمشي لهم اليمون باغ اليمون. شتي ها هو فيه 24 اليمون، ها هو الطابلو فيه 24 اليمون، ومشى لنا اليمون باغ اليمون. دونك ايماجينو شحال كاين قلنا عندنا من اليمون، كان عندنا 24 اليمون. حيد علينا بعدا هادي، خدات لينا بزاف تاع ليسباس. عندنا 24 اليمون، دونك هذا هو ليليمون شنو؟ هذا ليليمون زيرو، هذا 1 2، هذا شنو هو؟ ليليمون 23، حيت كيكون عندنا هذا فيه 24 اليمون، كنبداو من الزيرو، دونك اخر اليمون هي 23، هذا ال 22. يمكن لكم تحسبوا، هانت نصغروا الطابلو باش نفهموا مزيان. دونك هنا شحال عندنا من اليمون؟ عندنا 3 لي زيليمون، كنبداو من الزيرو، بما انه 3 كنسالي في الجوج، دونك هذا هو الجوج. نزيدو مثلا نعطيكم اكزومبل اخر باش تفهموا. هذا شحال كاين من اليمون هنا؟ عندنا هاي عندنا 5 لي زيليمون، دونك هذا الاليمون هذا هو، بما انها 5 نقصو واحد هو الرابع. هانت الزيرو الان الدو 3 4، هذا 4، هذا جا في الربعة في الاندكس 4. هادشي اللي خصكم تفهموا، ان الطابلو لافونتاج ديالو هو يمكننا نخشيو فيه واحد لو نومبر اللي ما عارفينوش شحال نتاع لي زيليمون، هو ان عنده اون لونغور
ها هو لا لونغور باش نعرفوها، وان شاك اليمون في الطابلو عنده ان اندكس. دونك وهاد الاندكس كيمكن الا عرفتي الاندكس تاع ان اليمون، الا عرفتيه يمكن لك تمشي ليه نيشان. يعني كدير مثلا حنا مثلا نجبدو هاد ثلاثة، شنو هو هاد ثلاثة، شنو هو الاندكس ديالو؟ 0 1 2 3. نبدلو هكا، هاد السبعة هذا 0 1 2 3 ها هو جا لهنا ياك، وكنحطوه في اون فاريابل غنسميوه مثلا تي، وناخدو ليليمون 0 1 2 3. الثالث في الاندكس 3 نتاع الطابق هو 3 ها هو، ونافيشيو لا فالور دو تي اي. سمحوا لي هادشي خصني نديرو في كونسول لوغ. كونسول لوغ هي لا فالور دو تي اي، ونديرو هنا تي. دونك تي جبدات لنا غير من بلاصتو هي 3، جبدات لينا لا فالور شنو كاين هي 7. دونك مشينا 0 1 2 3 هذا هو 3 وافيشيه هنا. لي طابلو سي تا الا كنتو بغيتو تتعلموا لافورماتيك، لي طابلو سي تري امبورطون، وان شاء الله في لي فيديو من بعد ملي نساليو لي فاريابل ولي تيب ديالهم غادي نوريكم كيفاش نمانيبيليو لي طابلو، حيت سي ان اليمون تري بويسون هو اللي كتباس عليه. من غير لي فاريابل سي بريسك 50% تاع لافورماتيك. الا عرفتو تمانيبيليو لي طابلو الحياه تاعكم في لافورماتيك تكون سهله بزاف. كنشكركم، ان شاء الله في الفيديو الجاي غادي نتعلموا كيفاش شنو هما لي فونكسيون، باش نساليو علينا هادشي وندوزو ان شاء الله نكريو دي بتي بروغرام سامبل. يلا بسلامه وشكرا.